السلام عليكم. اليوم غنشوفوا اخر سيونس في اللوجيك سيكونسيال. غنشوفوا لي ريجستر او ميم طون غنديروا ان اكزامان دو فان موديل في لا فان ديال هاد لا فيديو. الوغ لي ريجستر لا troisième chapitre. Un registre c'est un circuit séquentiel composé des bascules avec un entrée d'horloge. C'est une mémoire temporaire ou une mémoire temporaire. Donc les bascules نستعملوا D ونقدروا remplacer par GK الا درنا واحد الانفرسور بين جي و كا. نقدر يخدم لنا جي كا في بلاصه دي، مي هو لا بليبار دو طون تستعملو غير دي. Donc c'est une mémoire temporaire, c'est-à-dire qu'elle reçoit l'information et il stocke pendant un certain temps et après elle a restitué. Donc il existe deux types de mémoire, deux registres, le registre de mémoire ou le registre de décalage. Donc registre de mémoire, donc c'est mémoriser واحد l'information من l'entrée, c'est-à-dire واحد les informations في l'entrée, c'est mémoriser un certain temps après تيخرجها في la sortie. دونك لي سورسي هما هادوك اللي خارجين في لا سورسي ديال دي. عطيتي واحد لانفورماسيون مثلا 001، اون فوا غيجيو سينيال دورلوج الفخو مونطون غيخرج ليا 001. دونك les informations présentes sur les entrées parallèles il transmet aux sorties parallèles. donc les entrées parallèles aux sorties parallèles يعني اي انفورماسيون غتجي غتسنى ان سيغتان طون ابري غتخرج. دونك غنستعملو هاد الريجستر ميموار في لي بانو دافيشاج. دونك لي باني دافيشاج كاينين دو تيب دافيشاج. كاين افيشاج اللي تكتب لك مره كتبه تحيد تبدل كتبه اخرى، دونك هنا غنستعملو ريجستر دو ميموار. وكاين الكتبه اللي تتحرك غنستعملو فيها ريجستر دو ديكالاج. ريجستر دو ديكالاج تعطي واحد لانفورماسيون واحد في لونطري، تيجي لامبيلسيون دورلوج تديكالا في لونطري اللي من وراها، تجي واحد لامبيلسيون وحده اخرى تديكالا في لونطري اللي من وراها، تجي لامبيلسيون اخرى تديكالا في لونطري اللي من وراها. تبان لك ان واحد لا ليد تتشعل هادي تشعل هادي تشعل هادي تشعل هادي تيتحركوا. دونك عطيتيهم زيرو عاوتاني غيكون نفس الديكالاج، كل امبيلسيون تجي تيديكالا الزيرو في بلاصه، دونك تيوليو ثاني زيرو. دونك تيبان لك ان الكتبه تتحرك. دونك هذا تيتسمى ريجستر دو ديكالاج. فيه ديكالاج باغ اكزومبل مثلا كاين ادروات، دونك هذا فهاد ليكزومبل اللي عندنا دابا. وكاين حتى اغوش اللي غنشوفو بار لا سويت. دونك لي رونطري تيكون سيري و لي سورتي تيكونوا باراليل او بيان تيكون سيري. يعني لما كانوش هاد لي سورتي هادو تيكون سورتي واحد سيري، يعني تيكون اونطري سيري و سورتي سيري، ويقدو يكونوا لي سورتي تا باراليل. الوغ ريجستر دو ديكالاج تيكون واحد لانفورماسيون تديكالا تتولي الكتبه تتبان لك تتحرك. الوغ لي بلوز يوتيليزي في لي بانو دافيشاج تلقاهم في لي بوس، تلقاهم في لي بانو ديال لي تيران وبزاف د الحوايج. الوغ لو ديكالاج كاين ديكالاج دروات هو اللي شفنا في هاد ليكزامبل، كاين ديكالاج اغوش، وكاين ديكالاج روتاتيف ولا سميتو سيركولير دروات، وكاين ديكالاج روتاتيف ولا سيركولير غوش. الوغ الا بغينا مثلا هاد ليكزامبل يكون عندنا ان ديكالاج روتاتيف تنشدو لا سورتي كوبار للاخرى وتنغوليو افيك لونطري. الوغ اليطا انيسيال تيكون عندنا مثلا واحد تيبقى يديكالا واحد واحد واحد، كوبار هي زيرو، هاد زيرو تدخل تبقى ديكالا زيرو زيرو زيرو، عاوتاني تولي البار هي واحد وعاوتاني يبدا الديكالاج. دونك الا درتيها في براتيكمون تتبان لك واحد لا لي تتبقى تشعل الاولى الثانيه الثالثه الرابعه، عاود تطفى الاولى الثانيه الثالثه الرابعه، دونك يعطيك ان ديكالاج. دونك هادشي اللي كاين في الريجستر. كاين بيان سور ان ديكالاج ان ريجستر يونيفرسيل اللي فيه ديكالاج و ميموار او ميم طون، مي اغلبيه تنخدمو غير بهادو في النيفو ديال التكوين المهني. الوغ ندوزو ان اكزامان دو فان موديل. دونك ليكزامان دو فان موديل تي اتاكي لي شابيتر ولا لي سيونس اللي شفنا كاملين. دونك كيلكو كيسيون دو كور بيان سور لي هضر على لي باسكول، ديفيرونس بين سينكرون اسينكرون، كومبيناتوار و سيكونسيال. كاين اون شابيتر اللي هضرنا عليها في لا سيونس الاولى ديال لي باسكول، ترسم كرونوغرام ديال اترافير ان شيما ديال باسكول جي كا ولا دي ولا ار اس. شفنا في لا سيونس الثانيه كونتور اسينكرون. دونك هنا اكزرسيس فيه الكونتور اسينكرون سيكل كومبلي و ان كومبلي، يعني في الاول تاخذوا كومبلي ومن بعد تحولوا لان كومبلي بيان سور افيك الكرونوغرام ديالو. وكاين لا بارتي اللي شفنا الاخرى اللي هي ديال الكونتور سينكرون. دونك هي اللي تكون بزاف في الامتحانات حيت هي اللي صعيبه في هذا الموديول كامل، هي لا بارتي ديال الكونتور سينكرون.
دونك هنا عندنا اكزامبل تيحسب 0 1 2 3 4 5 وتيعاود يرجع للزيرو. دونك باش يسهلوا لك شويه تيعطوك لي طابلو موجودين باش تعمر فيهم، مي بعض المرات تيعطيوك داكشي خاوي باش تلقى تدي لك شويه الوقت في الاجوبه. دونك تعمر طابل فيريتي وتعمر طابل دي كارنو تسامبليفي وترسم الشيما في الاخر. دونك هادشي اللي كاين في هذا الموديول. يعني الموديول ما فيش حاجه كثيره. كاينه واحد لابارتي اللي باقي تيديروها الناس ديال الاوزا ما تيديروهاش الناس ديال التيمي، اللي هي لا كونفرسيون غرافسات باسكول، تنشوفوها في البارتي غرافسات. الوغ ندوزو لا كوريكسيون ديال لو فان موديول. الوغ لا كيسيون الاولى دوني لو سامبول دو باسكول جي كا افيك لي زونطري كلير والبريسيت. الوغ غنكتبو باسكول جي كا، لي سورتي ديالو كي و كي بار، و لي زونطري البريسيت و لونطري كلير. و بيان سور قالو ار اس جي كا اش، يعني حتى لوغلوج كاين مي محدينش واش فرون مونطون ديسوندون. دونك هنا غناخدو مثلا فرون مونطون في هاد ليكزامبل. السؤال الثاني كاين لا ديفيرونس اونتر باسكول سينكرون اسينكرون. دونك سينكرون تيكون عنده افيك ان اونطري دورلوج يعني اش، و اسينكرون هو سون اونطري اورلوج يعني ما عندوش لونطري دورلوج. دونك فيت اتونسيون لهاد لا كيسيون حيت تهضروا على هنا على لا باسكول ما هضروش على الكونتور، حيت كاين حتى كونتور سينكرون اسينكرون وهنا كاين باسكول حتى هو سينكرون اسينكرون. Troisième question, la différence entre logique combinatoire et séquentielle. Donc, la logique séquentielle, elle dépend les entrées ou l'étape précédente de les sorties. L'étape précédente des sorties. Au fil combinatoire, la sortie dépend seulement les entrées. Bien sûr, les sorties. Donc, maximum sorties. Donc, les sorties dépendent seulement des entrées. Même chose, là, et les sorties dépendent les entrées et l'étape précédente des sorties. Deuxième question. Donc, parce que GK, j'aime relier à Q bar. À chaque front descendant, donc on a les fronts descendants. À chaque front descendant, on a un changement d'état. À l'état initial, 0 في le Q, alors Q bar il y a 1. Donc G واحد وكا ديجا عندها واحد، alors عطيني ليطا باسكولمون. ابخي لو كانت كي واحد alors كي بار زيرو، زيرو مع واحد تعطيني زيرو، تيبقى نيشان تبقى ليا الباسكولمون. ديجا شفنا هاد ليكزامبل في واحد لي زيكزيرسيس. دوزيام اكزيرسيس تا هو ديجا شفناه ما شفناش غير لابارتي ديال الكرونوغرام. alors quel type de compteur justifie votre réponse. donc كما قلنا في لا سيونس je pense précédente قدرنا على compteur asynchrone parce que les sorties ديال واحد الباسكول تكون غولي لورلوج ديال لو باسكول سويفونت. دونك في هاد الحاله تنسميوه اسينكرون. donc relié avec l'entrée d'horloge de la bascule suivante. Deuxième question, donnez le modulo de ce compteur. Donc modulo 8, c'est on a 3 bascules, alors de la puissance 3 هي 8. donc 3 هو nombre دي bascules واش نعرفوا بيه شحال الموديلو كاين. bien sûr باقي ما استعملناش l'entrée de clear. Troisième question, faire le câblage nécessaire, réaliser compteur asynchrone modulo من 0 ل 5 avec bascule GK. alors GK بعدا ناخدو GK عندهم واحد هادو ضروريين باش تعطيني ليطا دو باسكولمون. ابخي موديلو من 0 تيحسب من 0 ل 5، اذا موديلو 6. دونك موديلو 6 تنكتب 6 نحولها للبينار هي 110. alors تناخدو اللي عندهم الواحد هما Q2 و Q1 غنغوليهم لو بورت ناند vers le clear. alors هذا هو troisième question. La quatrième question, c'est le chronogramme. Alors, le premier bascule, il déclenche avec l'horloge. Yani à chaque front descendant de l'horloge, parce qu'on a un changement d'état. يعني l'état de basculement, bien sûr, هادشي هضرنا عليه في الكونتور اسينكرون. ديما غتكون عندك l'état basculement في أي état. même chose يولي عندي هاد لو سينيال اللي خرج ليا هو سينيال d'horloge. donc تا هو à chaque front d'horloge غتولي عندي une variation. bien sûr هنا front
اشاك فرون. دونك حتى الفرون اجي يبدل ليطا. دونك نكملو حتى الاخر. هذا من بعد غنمسحو حتى خاصنا نوصلو سولمون ل5 ونرجعو ا0. ميم شوز بالنسبه للصورتي هنايا، نوقفو هنايا حسن باش منعرفو شحال ليطا وصلنا لها. دونك 0 غيحسب 0، غيحسب 1، غيحسب 2، غيحسب 3، غادي يحسب 4. دونك 100 دونك هي 4، غيحسب 101 هي 5. دونك هنا خصو يرجع ا0 فهاد ليطا هادي. الوغ ناخدو اللون واحد اخر. دونك هنا غيرجع لينا سيعطيني 0، هادي حتى هي خصها ترجع 0. دونك كلهم خصهم يرجعو 0. الوغ ابخي عاد غتبدل ليا ليطا ديال الفرون اللي من وراه. ولا عندي ان فرون ديسوندون غنبدلو ديك ليطا. الوغ نمسحو داكشي اللي بقى الخطا. دونك هنا حيت الرميزه 0 جات هنايا. الوغ هنا في البوزيسيون 0 يعطيني 0 0 0 هي 0. ابخي غتبعها 1، عاد 2 عاوتاني و3 الى اخره، وغيبقى تاني تيكمل 4 و5 وتعاود يرجع للزيرو عاوتاني. لا ديرنيير اكزرسيس كونتور سينكرون. دونك كونتور سينكرون خصنا نكونو عارفين داك لا طابل ديكسيتاسيون ديال لو باسكول جي كا. دونك طابل ديكسيتاسيون تنكتبو فيه نورمالمون تنكتبو كي ان موان 1 كي ان جي كا. كنمسحو هادشي بعدا. دونك نكتبو كي ان موان 1 و كي ان شناهما تعرفو شناهي ليطا ديال جي كا. الوغ من 0 ل 0 غتعطيني 0 اكس، من 0 ل 1 هي 1 اكس، من 1 ل 0 هي اكس 1، ومن 1 ل 1 هي اكس 0. الوغ غادي نعمرو دابا الطابل دو فيريتي. دونك لو باساج من 0 ل 0 عطاني 0 اكس، من 0 ل 0 عاوتاني 0 اكس، من 0 ل 0 0 اكس، من 0 ل 1 1 اكس، من 1 ل 1 اكس 0، ومن 1 ل 0 اكس 1. ميم شوز بالنسبة ل Q1. دونك 0 اكس هي من 0 ل 0، من 0 ل 1 1 اكس، من 1 ل 1 اكس 0، من 1 ل 0 اكس 1، من 0 ل 0 0 اكس، ومن 0 ل 0 الفوقاني 0 اكس. بالنسبة لا ديرنيير من 0 ل 1 1 اكس، من 1 ل 0 اكس 1، من 0 ل 1 1 اكس، من 1 ل 0 اكس 1، من 0 ل 1 1 اكس، ومن 1 ل 0 الفوقاني دونك اكس 1. دونك عمرنا طابل فيريتي. دونك دابا نحطو داكشي في الطابل دي كارنو. دونك ليطاب لو بلو رابيد هو نخدمو بواحد لا لين فيرتيكال باش نخدم كلشي مره واحده، نعمر البوزيسيون في مره واحده. الوغ نقلب على البوزيسيون الاولى ديال 0 0 0 ونحط فيها لي كا كاملين. دونك في جي 2 كاين 0 0 اكس، وكاين تاني 0 اكس في جي 1 كا 1، وكاين 1 اكس في جي 0 كا 0. دونك نفس البلاصه تنعمرها في كاع لي طابل كارنو مره واحده باش نسامبليفي، مبقاش كل مره نقلب على البوزيسيون فين جات. الوغ 0 0 1. دونك هنا خايدين كي 2 هي التحتانيه وكي 1 وكي 0 الفوق. الوغ البوزيسيون 0 0 1 غتجي الفوق. دونك 0 اكس 1 اكس اكس 1. دونك هذا السطر الثاني. ميم شوز نكملو في السطور الاخرين. دونك عاوتاني 0 السطر الثالث دابا. دونك 0 اكس اكس 0 1 اكس. قلنا السطر الرابع. دونك فيه 1 اكس اكس 1 اكس 1. السطر الخامس اكس 0
جي دو هي اكس زيرو، زيرو اكس وواحد اكس. ولا ديرنييغ لين سي تبقى اكس واحد زيرو اكس واحد. بيان سور الارقام اللي متيكونوش نديرو بلاصتهم اكس. الوغ الارقام اللي مكاينينش هما 6 و7، دونك نديرو بلاصتهم كلهم نعمرهم دي اكس. ودابا غتبقى لنا ليطاب الثانيه هي سامبليفيكاسيون ديال طابل كارنو. دونك سامبليفيكاسيون هنا غنجمعو جروبمون كامل، دونك غيعطيني جي تساوي واحد. ميم شوز هنا جروبمون كامل، دونك جي كتساوي واحد. هنا غناخدو سولمون هاد جوج، غتعطيني هي كي جوج بار في كي زيرو. ابخي الكا ان غناخدو ربعة الوسطانيين، تعطيني هي كا زيرو ولا كي زيرو. ميم شوز جي دو غناخدو جوج، تعطيني كي واحد و كي زيرو. وهنايا غناخدو عاوتاني ربعة، تعطيني عاوتاني كي زيرو. لا ديرنييغ ايطاب هي نبرونشيو هادشي اللي لقينا نبرونشيوهم في لي باسكول. راح نسميوهم بعدا جي زيرو كا زيرو، جي واحد و كا واحد، و جي جوج و كا جوج. وكل وحدة غنغوليوها لداكشي اللي لقينا. دونك جي زيرو لقيناها واحد، دونك تنكتبو فيها واحد. كا واحد كا زيرو تاهي لقينا فيها واحد، نبرونشيوها في واحد. جي واحد لقينا لا فونكسيون اي، دونك تنرسم لا فونكسيون اي. غادا لكي زيرو وغادا لكي جوج بار، دونك تنبرونشيها في كي زيرو، دونك راه حداها كي زيرو. ونبرونشي لونطخي لاخر لكي جوج بار تاهي نجيبها من تما وندخلها. لا سورتي كا واحد غادا لكي زيرو، دونك نجر من كي زيرو نيت وندخلها لكا واحد. بالنسبة لونطخي جي دو تاهي لا فونكسيون اي فيها كي واحد و كي زيرو، دونك كي واحد قريبة تما، دونك نبرونشيوها مع كي واحد. و كي زيرو نجيبوها من لوطخ كوتي، نفس لو بوان عاوتاني ناخدو منها كي زيرو. كا دو تاهي كي زيرو ناخدو منها نيت نعطيوها لكا دو. دونك هادشي اللي كاين في لو باسكول. بقى لينا لوغلوج، بيان سور كونتور سانكرون ميم اورلوج، الوغ غنرسموه بلون اخر باش يبان ليا اننا نفس لو سينيال دوغلوج عند كلشي. دونك هادشي اللي كاين في الموديول. بقات لا كونفرسيون غراف سات باسكول تنشوفوها في